الو السلام عليكم الدراري. اليوم جيتكم في فيديو توتوريال كيفاش تكونيكطاو في السيرفر ديال كينغدوم كارجي كينغدوم. دونك السيرفر هو هذا كيما كتشوفوه، راني داخل مع الدراري. اون فوا تدخلوا غتجيو لهاد الروم ديال تسناها، تكونيكطاو تسناو باش دوزو وايت ليست. غيجي الدري اللي دوز لكم وايت ليست يطلعكم لعندو للروم هنا، غادي دوزو الوايت ليست الدراري. قبل راو لي رول كاملين الدراري راه مكتوبين هنايا. فاش دوزو وايت ليست تقراو لي رول وكلشي، خصكم تحطو بعدا فيزا ديالكم، دوموند فيزا تحطوها هي الاولى هنا. اجي تر ديكزومبل، ها هو راه كاين اكزومبل هنا. دونك تحطو دوموند فيزا ديالكم. كوموند ار بي خليها، سيفي جوب خلي هذاك. هذا سيفي جوب كتجي كطاغي الرول اللي بغيتي، يعني الرول ديال الجوب اللي بغيتي وكتحط الجوب ديالك. ستاتيو سيرفر هنا كنقول لكم واش السيرفر اون ولا اوف. الور فاش تجي تشوف هذا الرول ار بي غتدخل لهاد السيرفر ديال الشاط. هاد السيرفر ديال الشاط غتجي لهنايا اللونشر كما كيبان لكم. هنا كاينين كاع لي زيتاب باش انك تدخل السيرفر. نبدا معكم ايطاب بار ايطاب. اول حاجه تيليشارجي تيم سبيك. دابا غادي ندخل تيليشارجي هنايا، غيديني جوجل. اوكي غادي يجي غادي نتيليشارجي هاد لا فيرسيون الثانيه اللي هنايا. غادي يبدا معايا تيليشارجمون هنا، غنتسناه يسالي تيليشارجمون. دونك انا ديجا متيليشارجي هنايا، لا داعي باش انني نعاودو. دونك ها هو غندير هذا انيولي. عندي انا ديجا متيليشارجي هنا. اون فوا كتيليشارجي كتكليكي عليه باش كتانستاليه، كتسناه هنايا. اوكي دونك فوالا كتسناه، فوالا كدير سويفون. كتهبط هادي كامله لتحت وكدير جاكسبت، كدير سويفون. كدير الاولى خليها الاولى، كدير سويفون. كتخلي الدوسي اللي بغيتي تانستالا فيه. انا مثلا مبغيتوش تانستالا تما، غادي نديرو عندي هنايا في مثلا دي، نسميه تي اس. اوكي دير سويفون، تخلي هادي كما هي، دير سويفون بلا ما تكولشي هادي، خلي هادي كما هي حتى هي. كدير انستالي، كتسنى يتانستالا هنايا كامل. الور هذا تيم سبيك عندك كدير فيرمي، وغادي تحل لك تيم سبيك اوتوماتيكمون الدراري. نتسناو شويه، ها هو تيم سبيك تحل. اول حاجه بغيتكم تاكدوا منها تمشيو لهاد الاوتي اوبسيون. تاكدوا هنايا من الليكتور ديالكم. هنايا انا عندي هو هذا الميكرو ديالي، عندي ليه ابليكي وغادي نتيستي اي تيست. شتو دابا انا كندوي وهذا كيطلع. اوكي فاش كنكون كندوي كيكون المايك ديالي هو هذا ماكتيفي ومزيان، راه كيبان لكم الصوت ديالكم كيطلع هنا. كتجي هنا الليكتور، كتختار هنايا الكاسك ديالك. مثلا انا نختار هذا، كنشوف واش هو هذا. فوالا سمعت ديك السيده كدوي انا راه خدام. كندير اوكي وكنطفي تيم سبيك. من بعد ما كنطفي تيم سبيك كنرجع هنايا، كنجي لستيب 2 كندير شارجي البلوغن. هذا ضروري خصني ندير شارجي. كنكليكي عليه كيديني لهاد لاباج كيبدا التيليشارجمون نيشان. اوكي دونك كنجي نحلو هنايا، هو هذا البلوغن. كنكليك عليه دو كليك، كندير ليه انستال، كندير يس، كندير يس. دونك فوالا ها هو تانستال عندي البلوغن زازلوس. غادي نجي نعاود ندخل للتيم سبيك عندي اللي هو هذا. فوالا هو هذا تيم سبيك. دونك هنايا هذا عندي تيم سبيك ديالي. كنجي للسيرفر باش نكونيكطا في السيرفر ديال تيم سبيك. كوبي هذا، كندير ليه كوبي ولا بحال هكا باش تبان لكم. وكنجي لكونيكسيون، كنجي سو كونيكتي وكندير ليه كولي هنا، كنكوليه كندير سو كونيكت. دونك فاش كندير سو كونيكتي كيدخلني حتى للتيم سبيك. فوالا ها هو تيم سبيك دابا مقاد بكلشي ديالو وكلشي ناضي فيه. من بعد كنجي ندخل دابا ل 5 ام. مي الحاجه اللي خصكم تردوا منها البال هو انكم خصكم تكونوا مخدمين ديسكورد. عندكم الوايت ليست، نوريكم وايت ليست. هي هادي، فينا هو انا هاي. هي هادي الوايت ليست كتكون عندكم، وكتكونوا مخدمين ستيم. انا ستيم هنا، ستيم هو مخدمه.
اوكي مخدم انا السيم ديالي. كنجي ندخل ل 5 ام هنا، غنتسناه يدخلني. نتسناوه شويه. دونك هذه هي لا فونيتر ديال تيم سبيك ديال 5 ام عفوا. غادي نجي انايا نرجع للديسكورد، فين هو السيرفر ديال الشاط، هو هذا السيرفر ديال الشاط. نعاود ليكم فين غتلقاو السيرفر ديال الشاط. اللي كنتو اول مره غتدخلوا غادي تمشيو هنايا للرول ار بي، وغادي تلقاو السيرفر ديال الشاط، غادي تكليكاو على جوين باش تدخلوا للسيرفر ديال الشاط. من فوق دخلتو للسيرفر ديال الشاط غادي تمشيو للونشر ديروا دوك الخطوات اللي درنا، واخر حاجه تاخذوا هاد الكونيكت، كتاخذوا دي كامله كديروا لها كوبي بحال هكا. كتجيو لتيم سبيك، حيد الصوت ديالو بعدا. كتجيو لتيم سبيك كتكليكيو على اف 8 وكتكوليو هذيك اللي خدينا قبيله تمايا كونترول في. كتكليكو على كونترول و في، كتكولا هنا وكديروا اونطري. فاش كديروا اونطري كنعاودو نكليكيو على اف 8 باش نحيدو هادي اللي طالعين هنا الفوق، وراه كيبدا يدخلنا للسيرفر. دونك ها هو كيدخلني في السيرفر. كنتسنى كندخل كنقاد الكاركتر ديالي وكلشي هو هناك. اوكي دونك هادشي اللي كان عندنا في هذا الفيديو. هذا كان غير توتوريال على كيفاش انكم تونيو السيرفر. نخليكم في ساعة الخير، تهلاو.